تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قال الصحابة: يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. فمن أجل ذلك يا إخواني الله عز وجل يقول: تبارك الذي بيده الملك. الله ترى بيده الملك، الله بيده الملك. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة، الذي خلق الموت والحياة. ليش؟ الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وعد أهل الإيمان، وعد الله عز وجل أهل الإيمان بأن يسكنهم جنات الخلود. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر من الجنة، ورضوان من الله أكبر، ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.